السلام عليكم شباب، رجعنا لكم احلى مقطع واحلى استراتيجية هجوم 8 PK. مثل ما راح اشوفكم اياها، استراتيجية كلش حلوة. بعضهم يقولون هجم PK PK PK، انا جربت، انا قلت خلنا نجرب PK. مثل ما تشوفون دعم براحتك، يدعمونك اهلا وسهلا. المهم 8 PK و10 minion، عندك دم 2 وتقفيز 2 يفيدونك بدال المفجر. وعندك من dark elixir، عندك التسريع هذا بدون غضب ذاك، بس هذا التسريع والملوك شي أكيد. مثل ما شفتوا هسه راح نبحث لنا على خصم، ننتظر. مثل ما تشوفون هذا خصم، احنا ندور نريد نفط زين، عندنا مركزنا مال الاكسير كله بالمختبر. اهم شي عندي النفط حاليا. تبعت هاي مواردة كلش حلوة، بس حيراني، موارد حلوة بس نفط ما بي. بس انا شو اسوي؟ اجيب على مود الذهب. مثل ما تشوفون ذهب عنده 300، كلش زين. هاي 300 اقدر اخذ اطور عندي. مثل ما تشوفون هسه راح اوريكم نجم، احنا نقول يا الله. مثل ما تشوفون كلها بخزانات الذهب، المواد كلها بالخزانات قصدي يا شباب. بس مثل ما تشوفون لازم نمشط هاي الجهة حتى على قبل PK يدخلون أو minion نذبن. خلينا نشوف مدعوم ال clan؟ لا لا ما مدعوم يا الله. هاي ذبان استمر يقتل الملك. مثل ما تشوفون ذب minion منا، minion لا minion ذاك مات. مثل ما ال minion منا يا الله. سرعة تبشر بخير الاستراتيجية. مثل ما تشوفون minion مات كله، ما راح تبشر بخير. الوقت يا حبيبي يا حبيبي، لا أخ هذا خطأ، لا يا الله مو خطأ، هذا كل زين. مثل ما تشوفون قلت هذا صار خطأ شكيل خطأ. قلت مثل ما تشوفون عندنا الملك، والملك الملك ما له ملك ما يرضى إلا يقفز. مثل ما تشوفون ندبله دم، ندبله هنا دم. عندك الدعم، لا ما أصير. عندك الدعم نذبها من هاي الجهة. مثل ما تشوفون يسوي كلش حلوة حاليا. نذب عليه مسبيل، مسبيلات dark elixir. مثل ما تشوفون البيكات سوت شغل، مشطت لك القرية تمشط يا الله. مثل ما تشوفون البيكات قليل ذاك من ذاك المواد. قبضة الملك اللي صار ما ضغط عليه، عنده 4 مليون، عنده صار قبضة الملك 4 مليون. نمشط آخر أشياء، ما انسحقت من القرية، لا والله كلها انسحقت القرية. عندك نعوفها ندعمها المليون. مثل ما تشوفون الاستراتيجية قدامكم، وإذا حبيتوا اشتركوا بالقناة، وتعالوا لا تنسوا تعليقكم، وأي استراتيجية وتصميم جاوبوا بالتعليق، قولوا لنا نسوي، إذا حابين تحديات نسوي تحديات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.